السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة لكن جميلة، تكوين بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل. أتمنى إن وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف يعني أكتر سمكا من متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 4 ملم. في البداية ببتدي أكون دائرة مكونة من 4 سلسلة، ولو حابة طبعا الدائرة اللي في المنتصف تكون واسعة معاكي هتزودي عدد السلاسل لغاية 6 سلسلة. هسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء. بسم الله الرحمن الرحيم. بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هنكون، عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة فيه حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هسيب اخر 3 سلاسل واروح لاول سلسله اشتغلتها، بدخل في الحلقه الاماميه ليها، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه خيط البدايه بخليه في ظهر السلاسل ابتدي اشتغل عليه. بنبتدي نشتغل 12 غرزه عمود بلفها. ارتفع 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي، يعني الثلاث سلاسل دول هيكونوا اول عمود بلفه موجود عندنا من ال 12، ونشتغل بعد منهم 11 غرزه عمود. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا كده حلقتين، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين يبقى 2، هلف الخيط وأخرج منه. كده عندي 1 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود. في النهاية زي ما احنا شايفين بيكون معايا، نبتدي نعد مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنقفل بمنزلقة في أول غرزة اشتغلناها في ثالث سلسلة ارتفاع. هبتدي السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد، وبشتغل بطريقة معينة ان انا بشغل غرزة عمود عادي وغرزة عمود بلفة امامي. هرتفع 1 2 3، والتزايد عندي بيكون على كل الغرز، انكريز على كل غرزة بشتغل مرتين. مرة بشتغل عمود عادي وبعتبر الثلاث سلاسل دول هم اول عمود عادي عندي، وبعد كده بشتغل على نفس الفراغ غرزة عمود امامي. زي ما احنا شايفين انا اول فراغ عندي فوق الثلاث سلاسل. طيب انا اشتغلت العمود العادي، هنشتغل العمود الامامي. لما بشتغل عمود امامي بيكون من امام الشغل مش من تحت حرف الفي، ولما بشتغل عمود خلفي بيكون من خلف الشغل. تمام يا بنات؟ بس احنا مش بنشتغل خلفي خالص النهارده، انا بس مجرد بشرح علشان ايه نكون عارفين واخدين بالنا. اشتغل العمود الامامي في نفس الفراغ الاول، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين. هاجي من الامام العمود اللي هشتغل عليه قبله فراغ وبعده فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبله وبرفع العمود نفسه على الإبرة، وبخرج من الفراغ اللي بعده. ألف الخيط وأخرج من تحت العمود. معايا 3 حلقات زي أي عمود بلفة عادي، بلف خيط وأخرج من حلقتين، أرجع ألف خيط وأخرج من حلقتين. تاني عمود بلفة عندي أهو. المرة دي هدخل تحت حرف الفي، هشتغل العمود العادي الأول، وعلى نفس الفراغ هو انا مره اشتغلت من فوق على حرف الفي، ومره هشتغل على العمود نفسه عمود امامي. بدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بشكل طبيعي. تاني بكمل، هلف الخيط على الابره وبشتغل عمود عادي تحت حرف الفي اللي هو في الفراغ بتاعي طبعا اللي احنا بنشتغل فيه الطبيعي، وفوق نفس العمود هو لاني بشتغل تزايد بشتغل عمود امامي، وبكرر لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا ضعف الغرز اللي اشتغلنا بيها. كان معايا 12 هيكون معايا 24، لكن واحد منهم هيكون امامي وواحد هيكون عمود عادي، يعني 12 عمود عادي و12 عمود امامي. في نهاية السطر بقفل في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة، وابتدي السطر اللي جاي التزايد عندي هيكون فوق الغرزة اللي هي ايه عمود عادي، يعني بشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين. طيب احنا عندنا هنا فوق اول فراغ ده المفروض ان هو بيكون عمود عادي، هشتغل في البداية 3 سلاسل، والبعد وفي نهاية السطر خالص لما اوصل للنهاية هبتدي، شايفين المكان اللي انا بقفل فيه بغرزة منزلقة؟ المكان ده بطبيعته احنا ما بنشتغلش فيه خالص يا بنات، بس انا بالنسبة لي وانا بعمل تزايد هنا في المكان ده هبتدي ممكن اشتغل فيه. ليه؟ لاني بشتغل في نهاية السطر، وبالتالي بكون في نفس المكان او جنب نفس المكان اللي بيكون عندي فيه التزايد.
هروح بقى دلوقتي فوق العمود الامامي، يعني انا فوق العمود العادي لسه فاضل لي كمان عمود بس هيكون في نهايه السطر، وبدل ما اشتغله في الفراغ دوت لانه عندي مجرد سلاسل هشتغله في الحته دي. شايفين؟ يعني هسيب حرف الفي للعمود الامامي واروح للفراغ دوت اللي هو في النص هنا عند ايه غرزه المنزلق، لكن ده هيكون في نهايه الشغل. دلوقتي هروح للعمود الامامي وابتدي اشتغل عمود امامي فرونت بوست دبل كروشيه. هرجع هنا دلوقتي انا عندي العمود العادي بشكل طبيعي مش مجرد سلاسل، اشتغل فوقيه انكريس تزايد، والشغل عليه بيكون فوق حرف الفي بشكل طبيعي. واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين. العمود الامامي دايما في مكانه هيكون فوقيه عمود امامي زي في كل السطور اللي هنشتغلها الامامي فوقيه امامي. العمود العادي هشتغل فيه انكريس تزايد، يعني فيه غرزتين، واحد، تاني مرة في نفس الفراغ، اتنين. بكرر عمود امامي فوق الامامي، والعمود العادي اللي بيكون راجع كده شوية للخلف بشتغل فوق حرف الفي انكريس تزايد، يعني 2 عمود في نفس الفراغ لغاية ما بوصل لنهاية السطر، ونشتغل مع بعض اخر عمود. في نهاية السطر كده اتبقى لي انا عندي هنا ده عمود عادي هشتغل فوقيه عمودين، واحد امامي. طيب احنا كان ناقص عندنا المفروض ان بيكون عندي فيه عمود عادي بيكون فوق نفس الفراغ الاول عندي هنا، بس عشان انا عندي هنا العمود الاول كان مجموعة سلاسل فمش عايزة اجي اشتغل في المكان ده، لاني بصوا لو جيت اشتغلت في المكان ده هبقى بغطي على سلاسل الارتفاع اللي انا ارتفعتها، فبالتالي هبتدي اشغل فين في ما بين العمود ده والعمود ده هنا فوق مكان المنزلق، العمود البقيلي اللي هو طبعا عندي التزايد. بكده انا مش ما غطيتش على العمود الاول اللي انا اشتغلته. بعد كده في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اعد الغرز بتاعتي وادخل اقفل بغرزة منزلق. المكان عندي هنا خلاص ما فيهوش اي مشكلة، وهتبصوا تلاقوا كل عمود واخد مكانه الطبيعي زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي لسه بعمل تزايد. طيب هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل عندي هنا ارتفع بس واحد، اتنين، تلاتة، وهعتبر نفسي فوق العمود ده. فوق العمود الامامي هبتدي اشتغل عمود امامي. عايزة فوق العمودين ابتدي اشتغل اعمدة عادية، بس هبتدي اشتغل انا بدل ما اشتغل اتنين عايزة اخليهم تلاتة. اول عمود هشتغل فوقيه عادي بشكل طبيعي، وممكن ما اشتغلش فوق الاعمده خالص يا بنات. في حاجه بقى ممكن نعملها هنا، اني اسيب حرف الفي وابتدي، شايفين انا بين العمود الامامي والعمود اللي بعده فيه فراغ، وبين العمود اللي بعده واللي بعده فراغ، وهنا فراغ، يعني عندي واحد، اتنين، تلاتة، يعني عدد الفراغات عندي هنا تلاتة. لكن انا لو عديت هنا عدد الاعمده الفراغات بتاعتها اتنين، فانا هتجاهل حرف الفي وابتدي اشتغل في الفراغ نفسه كده عمود، والفراغ اللي ما بين العمود ده والعمود ده عمود، يبقوا اتنين، والفراغ اللي ما بين العمود والعمود تلاتة. تمام. ارجع بقى اشتغل فين؟ هشتغل على العمود الامامي عمود امامي. انا ما اشتغلتش على حرف الفي، لاني لو اشتغلت على حرف الفي هلاقي ان عدد الغرز بتاعتي هيكون غرزتين بس من تحت. في حل تاني ان انا هشتغل على واحدة منهم عمودين والتانية هشتغل عليها عمود واحد، لكن بصوا كده هتحسوا ان الشكل كده افضل، مش هنحس ان في ايه اتنين عمود طالعين من عمود واحد. خلاص يا بنات، هبتدي بقى اشتغل بدل ما بشتغل عند حرف الفي ده او ده، لا ما بشتغلش هنا، باجي ما بين الفراغ والفراغ وادخل واشغل عمود، وما بين العمود ده والعمود ده عمود، وما بين العمود اللي هو العادي والامامي بردك في الفراغ دوت بشغل عمود عادي. هاجي هنا الاقي نفسي عند العمود الامامي بشغل فوقيه عمود امامي بشكل طبيعي، بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر طبعا لسه بقية المجموعة الاولى عندي هنا، بعد ما اشتغلت العمود الامامي في الفراغ بقى اللي بعده ما بينه وبين العمود اللي بعده بشتغل عمود، والعمود اللي بعده الفراغ اللي ما بينهم بشتغل هنا عمود، وبيكون طبعا فوق غرزة المنزلقة. بقى اشتغلت كده عمود عمود، وهنا عندي 3 سلاسل في 3 سلسلة ارتفاع ببتدي بشكل طبيعي اقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. يبقى كده اشتغلنا ال3 عمود بتوعنا. بردك بارتفاع واحد، اتنين، تلاتة سلسلة، وهنا هلاقي اول حاجة بتقابلني غرزة العمود الامامي، بشتغل عمود امامي زيه بالظبط
طيب هنا برضك محتاجة اعمل تزايد، محتاجة التلاتة عمود دول يكونوا 4. هشتغل فين يا بنات؟ هشتغل على حرف الفي فوق. انا عندي حرف الفي كده 3، تمام. حرف الفي ده بتاع غرزة العمود الامامي، فما ينفعش اشتغل فيه. طيب هنشتغل فين بقى دلوقتي يا بنات؟ شايفين الفراغات اللي ما بين الاعمدة؟ انا عندي كده ما بين العمود الامامي والعمود العادي 1، وده واللي بعده 2، وده واللي بعده 3، وده والامامي اللي بعده 4. اذا لما باجي اشتغل بشتغل فين؟ بشتغل على الفراغات نفسها، مش تحت حرف الفي. لانك لو اشتغلتي على حرف الفي هيكون عندك في فراغ ناقص، فبالتالي ما تعمليش عدد ناقص، او انك تشتغلي على عمود منهم مرتين. يبقى كده عندي 1 2 3، والفراغ الاخير اهو رقم 4. طيب دلوقتي نبتدي نشتغل على العمود الامامي تاني، عمود امامي، وبرجع اكرر بنفس الطريقة. اني بشتغل فين يا بنات؟ بشتغل في الفراغات 1 2 3 4، وبعد كده بشتغل من تحت هنا عمود امامي على العمود الامامي، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. لو حابه الدائره تكبر اكبر من كده، ده اخر سطر هشتغله بشكل دائري، وبعد كده هحوله لمربع. لو حابين الدائره تكبر اكتر من كده هتزودي زي ما احنا شغالين، انك بترتفعي 3 سلاسل عمود امامي، وبعد كده بتشتغلي على الفراغات اللي ما بين الاعمده 1 2 3 4 5، والامامي امامي. وبرضك كل سطر هتبص تلاقي ان عدد الغرز معاكي بيزيد، هتبتدي تزودي زي ما انت حابه حجم الدائره لغايه ما توصلي لحجم القرص طبعا، او القرص اللي انت حابه تكونيه، وبعد كده تبتدي تحوليه لمربع. كده خلاص احنا في نهايه السطر بتاعنا، واخر مجموعه عندي بتكون، طبعا احنا اشتغلنا العمود الاول هنا فيها في البدايه، هبتدي اشتغل تاني عمود، تالت عمود فوق غرزة المنزلقة في الفراغ بقى اللي تحتها، بشتغل رابع عمود، 1 2 تالت سلسلة ارتفاع في العمود الأول، بقفل فيها بغرزة منزلقة. طيب المرة دي بقى هبتدي اشتغل بطريقة ان انا هحول الدائرة دي لمربع. هبتدي اشتغل 4 سلسلة وبعتبرها عمود ب2 لفة. بسم الله، 1 2 3 4، وكده خلاص اشتغلت فوق الفراغ الاول. هبتدي اشتغل يا بنات على الحلقة الخلفية من الغرز. يعني انا عندي هنا حرف الفي زي ما احنا شايفينه، في حلقة امامية اهي فرونت لوب، وفي عندي حلقة خلفية الباك لوب. انا لما باجي اشتغل هنا بقى في السطر ده بالذات بشتغل في الباك لوب في الحلقة الخلفية. اول غرزة انا كده كده خلاص ريدي، انا قفلت فيها بغرزة منزلقة وارتفعت 4 سلسلة بمثابة عمود ب2 لفة. هبتدي اشتغل عمود بلفة واحدة. انا عمود التاني عندي اهو، هتبصوا تلاقوا ان حرف الفي بتاعه مشدود شوية مع السلسلة رقم 3، لكن انا عندي اهو الباك لوب من الغرزة نفسها اهو. هبتدي اشتغل العمود بلفة بتاعي. الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة نصف عمود هاف دبل كروشيه، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. هاجي هنا عندي مش هشتغل تحت حرف الفي لأ، ومش هشتغل على الحلقة الأمامية لأ، هروح للباك لوب الحلقة الخلفية وأشغل غرزة نصف عمود، ألف الخيط وأخرج معايا الإبرة 3 حلقات، بلف خيط وأخرج منهم هما التلاتة. ارجع اشتغل 9 غرزة حشو على 9 فراغات جاية، يعني مش هرتفع اي ارتفاعات. هنا عندي حلقة على الابرة بدخل بقى، بس مش بشتغل بقى تحت هنا لا، ولا بشتغل على الحلقة الامامية، بسيب الحلقة الامامية واروح للحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معايا الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منه 1 2 كله في الباك لوب، الحلقة الخلفية 3 4 زي ما احنا شايفين، 5 6 7 8 9. بعد ما اشتغلت 9 غرزة حشو هشتغل غرزة نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه، غرزة عمود بلفة، غرزة عمود باتنين لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2 عمود باتنين لفة، بيقول لي لف الخيط على الابرة مرتين، جاية من اسمه. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 4 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم 3 سلاسل مسافة 1 2 3، وارجع تاني اكرر، اروح بقى الفراغ اللي بعده عمود باتنين لفة تاني، الفراغ اللي بعده عمود بلفة واحدة، نصف عمود،
9 غرزة حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اني بشتغل 9 حشو، بعد كده عمود نصف عمود، بعد كده عمود بلفة واحدة، بعد كده عمود ب2 لفة، وبعد كده 3 سلاسل وارجع تاني عمود ب2 لفة، عمود بلفة، نصف عمود، 9 حشو، وهكذا. هفضل بقى اكرر لغاية ما اوصل لنهاية المربع وارجع لكم تاني نكمل مع بعض السطر الاخير. رجعت لكم تاني. زي ما احنا شايفين كده خلاص تحول الشكل الدائري معايا لشكل مربع، لكن زي ما احنا شايفين هو شكل 3D بارز. عندي طبعا حرف الحلقة الامامية اللي انا كنت ما بشتغلهوش بارز عندي في الامام زي ما احنا شايفين اهو، واضح جدا اهي حلقة بارزة. الاعمدة الامامية برضك جاية بشكل بارز بشكل مميز جدا وجميل، يعني حلقة او مربع جميل جدا. مميز في انك ممكن تشتغليه لبطانية بيبي او مفرش سرير او شال مستطيل، في انه هو بيدي دفع لان هو تقيل ومفيهوش اي فراغات زي ما احنا شايفين. هبتدي اخر 3 غرز اشتغلهم. انا اخر حاجة اشتغلتها 9 غرزة حشو، بعد كده اشتغل نصف عمود، عمود بلفة واحد، عمود ب2 لفة، وده اخر فراغ موجود عندي زي ما احنا شايفين. طيب هنا ما بين بقى العمود دوت والعمود ب2 لفة التاني باخد 3 سلسلة، 1 2 3، بروح في رابع سلسلة ارتفاع. المرة دي مش تالتة لان انا العمود الاول كان 4 سلسلة، فبالتالي في اخر غرزة عندي ببتدي اقفل بغرزة منزلق. طيب السطر اللي جاي هو بيكون اخر سطر عندي، بعد منه ببتدي اشبك الوحدات في بعضها. السطر اللي جاي كله بيكون غرز حشو، بيكون فوق حرف الفي بشكل طبيعي، يعني فوق كل غرزة بشتغل بشكل طبيعي، ولا بشتغل امامي ولا بشتغل في حلقة خلفية ولا في اي مكان مختلف. هرتفع سلسلة وفوق نفس الفراغ هو بدخل واشغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها خدوا بالكم ان دايما الغرزة اللي بعدها مشدودة مع السلسلة اللي انا بقفل فيها بغرزة منزلقة، فهتحسوا ان هي في الضلع الخلفي منها مشدود هنا مع الغرزة دي، والضلع الامامي بيكون مختفي شوية، فاحنا ناخد بالنا وندخل تحتيها عادي اهو. بصوا في البداية هتحسوا ان مفيش عندك حرف في، لكن انتي لو ركزتي هتلاقي ان حرف الفي موجود، بس ايه مشدود شوية مع الغرزة اللي قبلها. خدي بالك عشان العدد ما يختلفش معاكي. وفوق كل غرزة خلاص ببتدي اشتغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل للزاوية اللي فيها 3 سلسلة. ببتدي اشتغل داخل الزاوية 5 غرزة حشو فوق ال3 سلاسل على طول، حشو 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 لغاية ما بوصل للزاوية فوق ال3 سلاسل. بشتغل 5 حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر بالشكل ده زي ما احنا ايه شايفين. نحاول ندخل تحت حرف الفي بالظبط، يعني بلاش ندخل ايه ما بين الفراغات. بندخل ما بين الفراغات لما بكون عندي غرض معين، اني لو في تزايد، لو في مثلا انا محتاجه اشتغل في مكان معين فقط لا غير. دلوقتي اشتغلت حشو على كل الغرز، هبتدي بقى ال3 سلاسل فوقيهم 5 حشو، 1 2 3 4 5. هبتدي بقى ابتدي تاني اشتغل على الغرز اللي جايه. ولو ناخد بالنا ان اول غرزه عندي هتلاقوا حرف الفي ليها بيكون داخل في نفس ايه المكان اللي فيه السلاسل، فناخد بالنا وما نشتغلش في ده ونقول هو ده الاول، لا الاول عندي اهو. وبكرر بقى حشو فوق كل الغرز لغايه ما بوصل للنهايه، ودايما في الزوايا بشتغل فوق ال3 سلاسل 5 غرزة حشو. بيكون ده طبعا شكل المربع معايا. طريقة التشبيك بتكون بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة، والطريقتين كل واحدة فيهم ليها فيديو على القناة. أتمنى ان فيديو النهاردة طبعا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يكون سهل عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. مش شرط انك تشتغلي البطانية كلها لون واحد، انت ممكن تعملي مجموعة كبيرة من الالوان او تعملي تداخل ما بين يعني اكتر من لون على حسب طبعا ما انت حابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.